السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنحضر مع بعضياتنا جوج الأنواع من الحلويات المغربية التقليدية، فقاس بالفواكه المعسلة، وأيضا غادي نحضروا إن شاء الله الغريبة الصابلي أو المعروفة بالغريبة البهلة. جوج الوصفات تقليديين ساهلين وبسيطين ولذاذ. كنتمنى إن شاء الله يعجبكم الفيديو وتستافدوا منه، ونبداو بسم الله. نبداو بمقادير الغريبة البهلة. عندي نصف كيلو من الدقيق الأبيض الخاص بالحلويات، 100 غرام من السكر كلاصي أو سكر بودرة، واحد الساشي ديال خميرة الحلوى أو البيكين باودر أو ملعقة صغيرة، واحد القبصة ديال الملح، نصف ملعقة صغيرة من القرفة المطحونة، ملعقة كبيرة ديال السمن. غنحيد السمن باش نمزج العناصر الجافة مع بعضها البعض حتى يندمجوا. من بعد غادي نضيف كاس صغير ديال الزيت، وايضا غادي نضيف 125 غرام ديال الزبده الدائبه، وعندي ايضا 2 معالق كبار ديال الزنجلان او السمسم. غنبسبسو كيف ما كنقولوا بالطريقه المغربيه الدقيق، يعني غنحاولوا نلبسوه بالمواد الدهنيه جيدا. هنايا كيف ما كتشوفوا الزيت ماشي كافي، غنبدا نضيف الزيت النباتيه تقريبا واحد 2 معالق كبار كل مره وانا كنخلط حتى كنحس بهذاك الخليط ديال الحلوى كيتجمع وكيتكور. غنحتاجو تقريبا واحد 2 كيسان صغار ديال الزيت، كتبقى على حسب نوعيه الدقيق واش كيشرب ولا لا. كيف ما قلت لكم غناخذ واحد الكميه صغيره وغادي نكوروها بين يدنا الى تجمعات وتكورات. صافي نحبسو من اضافه الزيت، الا بقى كتفرتت بزاف غنضيفو الزيت. صافي انا تجمعات عندي المواد يعني العناصر كامله. غنضيف عفوا غنعمل هاد المقادير هادي في واحد الجبانيه او واحد القدر، غنغطيها بالبلاستيك الغذائي وغنخليها ترتاح ليله كامله. ممكن تصاغبوا هاد الخليط هذا في الصباح وتكملوه في الليل، او العكس تصاغبوه في الليل وتكملوه في الصباح. غادي نبداو بتحضير الفقاس. عندي هنا 3 ديال البيضات، غنضيف عليهم 220 غرام ديال السكر. ممكن تضيفوا السكر تزيدوا او تنقصوا الا ما كتبغيوش الحلاوه بزاف. غادي نخلط السكر والبيض جيدا. من بعد غادي نضيف الزبده الدائبه اللي هي 125 غرام ديال الزبده اللي ذوبتها في الميكرو اوند ومن بعد خليتها بردات شويه. الناس اللي ما كيبغيوش يستعملوا يدهم ممكن تستعملوا العجانه او الخلاط الكهربائي. كنضيف الزبده وكنخلط جيدا حتى كتندمج مع الخليط ديال البيض والسكر. من بعد غادي نضيف واحد العلبه ديال الفواكه المعسله اللي كتباع جاهزه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ما توفرتش عندهم هاد الفواكه المعسله، ممكن تستعملوا الزبيب او الفواكه الجافه، تقطعوها قطع صغيرة وتخليوها ترقدوها في إما في عصير ديال الليمون أو في المزهر. غادي نخلط حتى تندمج يعني حتى تغطى بالفواكه الجافة، تغطى بهذا الخليط ديال البيض والزبدة والسكر. وغادي نبدا بإضافة الدقيق. بالنسبة للدقيق غنستعمل تقريبا واحد 50 عفوا ماشي 50، 500 غرام ديال الدقيق، ولكن طبعا كتبقى على حسب النوعية ديال النوعية ديال الدقيق. ضفت ملعقة صغيرة ديال البيكين باودر أو الخميرة الحلوى أو ساشية وحدة، وكنبدا نخلط. كنضيف الدقيق وأنا كنخلط. طبعا ما كنعجنوش، غير كنخلطو باش نحصلوا على واحد الفقاس ما يكونش قاصح بزاف. ضروري ما نخدموش العجينه بزاف.
الحاجة اللي زوينة في هاد الحلوى هادي لا الغريبة ولا الفقاس هو أن ممكن نبداو في الصباح ونكملو في الليل، أو نبداو في الليل ونكملو في الصباح، خصوصا دابا مع رمضان العيا والشغل بزاف، فكنقسمو الخدمة علينا كتجينا ساهلة. هنايا صافي غنتوقف من إضافة الدقيق. العجينة ما خصهاش تكون قاصحة بحال هكذا. مباشرة غنقطع العجينة إلى 4 أجزاء متساوية، وغادي نرولي هاد القطع ديال العجين مع سطح العمل. هاد الخطوة هادي مهمة جدا باش ما نخليو حتى شي تشقق في العجينة، نروليو ونعاودو لأن إلا خلينا العجينة متشققة من بعد ما غندخلوها للفران غتفرقع هذيك العجينة ديال الفقاس وغادي تهرسنا منين نجيو نقطعوها. فكناخدو الوقت ديالنا وكنروليو مزيان حتى كتولي ناعمة جدا، ما كيبقى فيها حتى شي تقطيعة او شي تشقق. كنوضعوها في واحد الصينية ديال الفران اللي كتكون مغطية بورق المطبخ او ورق الطبخ. الفران شعلته على درجة حرارة 160. كيف ما كتلاحظوا كنسطحوا هاد العجينة هادي شوية باش ما تنفخش بزاف وتفرقع في الفران، يعني تشقق بزاف. كنسطحوها واحد شوية، من بعد انا غندهنها بشوية ديال الخليط ديال الشوكولا اللي خلطته مع شوية ديال الحليب. ممكن تستعملوا قهوة سريعة الذوبان مع أصفر البيض، إلا أن أصفر البيض كيزيد من إمكانية أن هاد العجينة هادي تشقق بزاف. من الأحسن أننا نستعملو فقط الشوكولا اللي كتذوب مع الحليب. كنسخنو شوية د الحليب في الميكرو اوند، عاد كنضيفو الشوكولات وكندوبو جيدا. الشوكولا اللي كتذوب اللي كيشربوها الدراري الصغار مع الحليب. كندهنو بها هاد الفقاس هذا جيدا من الجوانب أيضا. كتبقى هذه خطوة اختيارية وممكن تستغناو عليها إلا ما بغيتوش دهنوها. غادي نزوقو بالفرشيطة الأشكال اللي بغينا، وغادي ندخلو هذا الفقاس هذا للفران يطيب على المهل، يعني ما نعملوش في واحد الفران سخون بزاف، نخليوه يطيب على خاطرو ونراقبوه. الا باننا هذاك الفوق تحمر بزاف نغطيوه بورق الالومنيوم ونخليوه يطيب على خاطرو. خدا تقريبا واحد نصف ساعة. عندي هنايا واحد المنديل ديال المطبخ اللي فزكته شويه بالماء وعصرته مزيان. هاد الفقاس هذا باقي سخون، خرجته من الفران، غنوضعو في وسط هاد المنديل هذا اللي كتشوفوا باقي سخون الفقاس بزاف. غنوضعوه في وسط هاد المنديل هذا، غادي نوضعوه في واحد الصينيه ومباشره غنعملو داخل كيس بلاستيكي باش هذيك السخانه ديال الفقاس ترجع فيه وما يقصحش. منين نبغيو نقطعوه يتهرس كيبقى رطب. غنخليه دابا حتى يبرد تماما عاد غادي نقطعوه. دابا الصباح غنقوموا ان شاء الله بتتمه الوصفه ديال الغريبه ديال البهله. غنعمل العجينه فوق سطح العمل وغنضيف لها ملعقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى او البيكين باودر، وغادي ندلكو هاد العجينه هادي مزيان حتى تشرب هذيك الخميره د الحلوى وتسخن. يعني تقريبا واحد 2 ل 3 ديال الدقائق حنا كندلكو فحال هاد الطريقه هادي. من بعد غناخدو الآلة هذه ديال الآيس كريم أو لاكلاص وغنستعملوها باش نحصلو على غريبات في نفس الحجم. طبعا ماشي ضروري، ممكن نكورو مباشرة بيدنا، نشكلو كويرات مباشرة. من بعد غناخد هاد الكويرات هادو اللي عملتهم بالسكوب ديال الايس كريم وغنكورهم مزيان مزيان وغنحطهم في الصينيه ديال المطبخ اللي غطيتها بورق الطبخ او بابي سولفيريزي. عندي الفران انا سخنته من الفوق فقط على درجه حراره 180 تقريبا.
غندخل هاد الغريبة هادي للفران اللي شعلته كيف ما قلت من الفوق فقط حتى نحس بها بدات كتشقق شوية، عاد نشعلها من التحت ونخليها طيب على خاطرها. بالنسبة للناس اللي عندهم الفران ديال الغاز شعلوه من الفوق حتى تشقق وطيب، عاد يشعلوها من التحت باش تكمل الطياب ديالها. كتاخد تقريبا واحد نصف ساعة الى 35 دقيقة. غنكملو الفقاص ديالنا من بعد ما برد تماما. غادي نجبدوه من البلاستيك الغذائي ونحيدوه من المنديل. بالنسبة للتقطاع ديال الفقاص احسن طريقة هي نستعملو هذاك الكوتور الى توفر عندنا، الى ما توفرش نستعملو فحالي موس يكون ماضي مزيان ونقطعوه. كيف ما كتشوفوا ما كيتهرسش تماما لان طيبناهش بزاف في الفران، طيبناه غير حتى قبط راسو، ومن بعد غلفناه مزيان يعني رجعت له هذيك الرطوبة وبقى رطب ما نشفش. فكيف ما كتلاحظوا انا الحقيقه ما تهرست لي حتى شي وحده، شي وحدين تهرسوا شويه من التحت ولكن حتى وحده ما تهرست، كلهم بقاو مزيانين كيف ما كتلاحظوا هنايا كاملين بقاو ما تهرسوا ما والو. غنوضعهم في الصينيه ديال الفرن، ما يحتاجوا لا ندهنوها لا حتى شي حاجه. غنشعلو الفرن على درجة حرارة 180 160 180 وغنخليوهم يتحمروا على خاطرهم تقريبا واحد 20 دقيقة مع المراقبة. طبعا انا حمرتهم في الليل وخليتهم في الصباح هكذا خليتهم ليلة كاملة في الصباح لان كان الليل ما بغيتش يعني ما بغيتش نطول بزاف شغل في الكوزينة. في الصباح عاد جمعتهم في بواطة. كيف ما كتشاهدوا هنايا الفقاس ديالنا ها هو تحمر والغريبة طابت. هادوك الغريبات اللي اللور انا كنت شاعله عليهم درجه الحراره زايده شويه وللاسف مشيت نصلي ونسيتهم فتحمروا شويه اكثر من القياس. ولكن هادو اللي القدام انا هذاك هو الشكل اللي كيعجبني، كيبقاو بيضين وكيجيو مرملين ولداد وكيف ما شفتوا طريقه جد سهله. ايضا الفقاص ها ديالنا هو طاب، ما نخليوهش يتحمر بزاف باش ما ييبسش. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا منه، تجربوا هاد الوصفات هادو وتنجح معكم. كنقول لكم شهية طيبة وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.